في هذا المطعم الصيني سميتو نعمة. كيك ديالو مزيان. الدخلة ديالو كثير cute. ال menu شحال زوين واعر. اول حاجة كيقدموا لك الشاي ديالهم، الجليسه ديالهم كيكونوا مخبعين. شوف الجليسات كي دايرين، جايين بحال مخبعين. محمد، ال design ديالهم زوين. شوفوا اسعاره زوينة الصراحه. صراحة حلوة. Okay. في دكبوكي بس مش حسال. Beef fried rice، رز محمر مع اللحمة. بيبقى حلو. Okay، ده مش بطاطس. No way طبعا. Okay، ده السمك. Okay، نشوف المنيو كله. هذا باينة زوينة. الرز انا حاساه هيبقى لطيف، ولا ايه رايك؟ انا في حيره بالنسبة لي. انا كمان حرت حرتوكا. Okay. فعلا في حيره دلوقتي. تك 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 تك. دول. بصي، انا هاخد طبق توفو. ده تجربه؟ اه، عايز اجيب توفو. Okay. تمام. و هاتي وهاتي مش عارف وهاتي. اخد ده ولا اخد ده. ايه؟ اخد اللي هو النودلز، انا ماليش في النودلز بقى قوي بصراحة. طب خلاص، لو مالكش فيها قوي خد حاجات. طيب، يبقى انت عايزه حاجة. صح؟ اه، تجربها. ده لو عايز تعمل يا محمد الطبق اللي انت بتعمله اللي بيغلي قدامك. كده. ميدو شاير. That's amazing. منى الشاي. That's a good one. من طعم. زوين اتاي. كاينش محسن د المغرب، ما تحاولش تحاولش ما تحاولش، د المغرب هو ال top one والله كتمركش. هتشلني اهو، هتشلني والله ما بتشلني. شوفوا الشكل ديالها شحال زوين. انت هذا جا من كوريا direct لهنايا، شحال زوين. تشين. ايوا، انا قلت على هذاك حيت لابس ديك اللباس ديالو. ايوا ما تخلعوش ما تخلعوش. المهم شربنا اتاي، ولكن المغرب احسن. قلت لكم هذا المطعم هذا باش عجبني، مازال ما نهضرش على الماكلة، الماكلة هذيك حاجة اخرى. عجبني انها دايرين لك بحال الخصوصية، كل واحد مثلا داير له ديك البلاصة. المهم جاي نضرب. فين الخصوصية؟ فين بذمتك الخصوصية؟ يعني ثانية واحدة، بما انك بتصوري أهي دي الخصوصية اللي بتقول لك ان احنا قاعدين جنب الزجاج لون بره، خصوصية ايه؟ وحنا جلسنا هنايا، ما هنايا فين الخصوصية؟ فين الخصوصية؟ شوف اخوتي، هذا ماشي خصوصية، هما الناس مخبعين، هذه ماشي خصوصية. انت جلستي انت، ايوا ما مخبعين، ما باينينش لبرا، ما باينينش لبرا، ما باينينش. ما باينينش لبرا. كاينين، شوفوا باينين لكم هادو. احنا بس عشان انت قصيرة والكاميرا قصيرة. لا يا محمد، حنا اختارينا هذا المكان عشان استراتيجي باش يبان الزين والفنان. لا حسك هذا البنات ما هاد البلاصة هذا هو وقف، هو وقف، وين غيبقى يزحف؟ مشى على يددش، يحبو يددش، بغا يحبو يددش. اختي واختي باز البلاد. انا ما فهمتش اخوتي، انا تقاتلت مع محمد، دابزت معاه ووصلنا لخزيت انا وياه على ود الماكلة. الله يعطيكم السر، ديروا لايكات لايكات لايكات. ومهم هي قالت له غيلو، ما كنفهمش على لغتهم. هانتوما كاع ما دايرين عكار، شتو عرفتكم داير عكار ولا شي حاجة طبيعي، فلتر طبيعي، فلتر طبيعي. فلتر طبيعي. ايوه فلتر. مش محمد، بص انت ما باينش عندك. فلتر طبيعي. شفتوا؟ طبيعي. محمد. ايوه. عرفتي، غير الله يستر لما جاش الماكلة زوينه. الحمد لله، هو اللي غيدفع، انا ما عنديش مشكله، ولكن المشكلة فاياش؟ شوفوا هنايا هاد، تبارك الله، هاد الصينيين كلهم مسلمين، هادو اللي تبارك الله خدامين هنايا. هانتوما شوفوا، كلهم مسلمين. انا شوفوا، انا عارفه الحضارة الصينية وعلى عيني وعلى راسي، ولكن اتاي مغربي شيء اخر. ماشي كتقولي دائما شربت اتاي. انا شربت اتاي وانت زلاني فيه. ايوا خصو ضروري نزل لك فيه، ماشي اجي وشرب اتاي، راه اتاي خصو عنده قواعد. المهم طلبنا داكشي اللي ما خصوش يطلب، طلب داكشي على الله. زوين والله، يبي انا. تمام، okay، شكله كده كده حط spicy. ينفع نحطو عليه spicy. هذا الطبق ديال البنات، شوف هذا كيديروه، زعما هادشي كله كيخدموه بيديهم. بغيت spicy، ها هو ده spicy ديالهم، حيت هو الطعم ديالهم ماشي بحال. دوقي الاول وتشوفي. طبعا الطبق المفضل لي انا كزينب ها هو dumpling. طبق من يا اختي؟ المفضل. الطبق ديالك انت المفضل؟ الطبق المعشوق. طبق ايه؟ المعشوق. معشوق. المهم هذا كيعجبني ال dumpling. غنتسناو حتى يحط لنا الاخر. okay، شنو هذا؟ شنو؟ هذا تاع الدور. ده صوص وصوص، تمام. okay، تمام. دابا خصنا المفروض ندوقو ال dumpling. اختي، شتي هادي الشوكة ما جابش كيعجبني ولا نجرب هذا؟ اجي نجربو بهذا. Okay. بسم الله. dumpling واعر البنات. طبعا كناكل هكا وهكا ولكن حلوة والله. طب كل، ايوه كل معايا كمان، كل شوية في الاكل عشان نعرف. تمام، شكرا. شوفوا هنا جاب الروز محمد، الروز باين باين الشكل ديالو، صراحة زوين. غنوريكم كلشي باش تعرفوا. هانتوما شوفوا كي داير مزيون. هذا الطبق ديالي انايا، هذا dumpling طبعا. ايه رايك؟ فرق شاسع. طعم حلو قوي. طبعا فرق شاسع بين ده والتاني. الثاني ما كانش عاجبني. اه لا، مش wow. رائع. المهم البنات، اجيو تاكلوا معايا هذا التوفو ده، انا عمري ما ذقته. شوف. زي الفل، شكرا. زوين. وانت عمرك عشان كده انا عايز اجربه. بس بصراحة هو بارد مش سخن، طعمه مش مفهوم. يعني جبنه او هو صويا صويا. هو صويا. ولا عمري ما جربته، je pense. هو مقبلات. هذا ندوق يعني. اه، دوق. مش وحش، مش حلو. بص. عادي. انا ما فهمتوش. بس ما نقدرش نقول لكم جيبوه ولا انا ما عرفتهاش. انا شخصيا دابا normalement الطبق هذا راه فيه اللحم، وانا لحد الان ما ذقتش اللحم، كناكل غير هذا، وهذه كلها hand made. في صح. لحم، اه، كلها عندي. كنقول لك كاين كان طعمه كثر ما زوين. معروف. شوفوا كيف حتى هاد الشيء هذا. لو ندفع. هادو، شوفوا هادو. Okay. جلسة هنا، كنا جالسين هنا. Pool. طيب، حلو، جو حر قوي. اوف. كنا عرفتي الليلة جو زوين. كلها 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 كده وقفت عليها ب 850 كيلو. بعد. دول والله خوتي يعني الصراحه. 85، خلي بالك يعني 85، 85 كام؟ السعر ديالهم. 170. السعر ديال الماكلة زوينة ورخيصه. احنا بنتكلم حنا راه جايبين ثلاثة ديال الاطباق. ثلاث اطباق. أربعة. اربع توفيق. اطباق بالظبط. الماكلة ديالهم زوينه، هذا احسن من هذاك اللي كنت شريت له ديك المرة كنت قلت لكم عليه. هذا زوين، هذا شوف كي داير، ها هو هذا هو المطعم، ها هو حتى هنا بالصيني، شفتوا هو هذا بس. المهم bye bye. اليوتيوب قال لنا ان 60% من الناس اللي بتتفرج علينا لا اشتركوا في القناة ولا فعلوا زر الجرس ولا عملوا subscribe. ليه؟ ليه؟ احنا عملنا لكم ايه؟ عملنا لكم ايه؟ ما تحزقش بس، مش كده، لا غلط. وبعدين ده هم نفرين مشتركين هيتفشوا.